Concernant le parfum, تقدروا تشروه من ال site ولا livraison. شوفوا دركا اللي راهم يلحقونا les retours كاع راحت لهم في 24 heures. بالك كي تكون بلاصه بعيده، le grand max 48 heures. Livraison pour l'instant راهي gratuite, donc كيما حبيتو تشوفوا في les magasins، راح نزيد نحط لكم les points de vente. Donc حطينا لكم تاع مديه وبليده، حطينا لكم على parfumerie Vitamine تاع عين طايه. دوك شويه هكا ولا غدوه نزيد نحط لكم في سطيف، وكل ما نديرو des points de vente جدد راح نقول لكم عليهم وين جايين. Sinon دركا قلت لكم نحط لكم le lien au cas où تحبوا تكومونديو نتوما en ligne، يلحقكم حتى لباب الدار. Et voilà، رانا حاطين في la page les retours تاع الناس، الحمد لله كاع اللي شراوه عجبهم. Donc العشيه حنشوف la vidéo تاع واسمو تاع طبيب الريحه، parce que هو يخدم في les parfums، il va vous donner des détails عليه que بالك انا ما قدرتش نمدهم لكم. Voilà، دوكا حنوري لكم القرعه، حنهضر لكم شويه على ال packaging ديالها.